بونجور ميزامي، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد من الفيديوهات اللي كنحط. الوغ لا فيديو اليوم غتكون بور واحد الكومونتير ديال واحد الدريه قالت لي عافاك الا قدرتي ديري ليا لا كومباريزون اونتر اونتيغون ديال سوفوكل وديال جونانويل. هذا خاص بالموديول ديال لي غراميد. الوغ قبل ما نبدا لا فيديو كيف ما ديما كنبغي نشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وكنتمنى هذا الكونتوني يكون كيعجبكم ويفيدكم واخا غير بشويه. ميرسي بوكو. بالنسبه للناس اللي جداد كنبغي نرحب بكم ونقول لكم مرحبا بكم في القناه اللي من الاصل هي ديالكم. نتمنى يكون المحتوى مرضي. وقبل ما نبدا لا فيديو عاوتاني نقول لكم ما تنساوش تضغطوا على صابوني باش كومسا هكا العائله ديال القناه تكبر شويه بشويه بيان سور، وهكا تبركوا حتى على داك الجرس اللي حدا صابوني باش يوصلكم اي نوتيفيكاسيون ولا اي فيديو تلاح في لاشين ديالي. وما تنساوش لايك الفيديو بيان سور ولي كومونتير ديالكم على الراس. Merci à vous autrefois. Alors, on commence la vidéo. On a certaines différences entre les deux Antigones, version d'Anouilh et celle de Sophocle. Alors, عندنا بزاف ديال الاختلافات ما بين أنتيغون ديال سوفوكل وديال أنويل، ولكن كانوا عندنا واحد لي بوين كومون entre les deux. بحالاش que Antigone كانت واقعة se déroule les événements ديالها se déroule toujours à TB، يعني pour les deux Antigones. بالنسبة les personnages sont les mêmes sauf le prologue اللي كان عند في أنويل ولا نونو اللي هي لا نوريس. سي تو. بالنسبة علاش داير يعني ليفينمون برينسيبال هو لا مور ديال لي فخير بولينيس اي اوريديس. دونك كانوا هاد الاحداث كانوا في لي دو فيرسيون. بالنسبة لي ديفيرونس اون كومونس بار لور كومبوزيسيون. الوغ لا كومبوزيسيون كان على لا ستركتور كيفاش تبدات ليستوار كيفاش هكا كندوي على لا كومبوزيسيون كيفاش مركبه. Sophocle commence la pièce par la scène des semaines Antigone qui oppose les caractères des deux sœurs et nous donne l'explication de la mort des frères ainsi la décision de Créon. Alors, Sophocle la version dialogue بدالنا l'histoire par la scène ديال الاسم directement. Une fois بدينا la lecture ديال لا فيرسيون ديال سوفوكل كنلقاو الا بدات بلا سين ديال الاسمان أنتيغون وكتورينا لي كاركتير دو شاكون. en même temps كتعطينا الشرح ديال كيفاش مات لي دو فرير ولا ديسيزيون دو كريون. من خلال زعما هادشي اللي وقع لا ديسيزيون ديال كريون بلا دونك غادي يطبق لا لوا واخا يكون اللي بغا يكون واخا يكون هاد لتر هذا من لا فامي دونك كان سيفير هكا بلا لوبينيون ديالو لا بونيسيون ديالو غادي يكون هو لا مور هو الموت. alors que Anouilh lui commence par le cœur qui présente le prologue qui présente les personnages un par un et aussi le sujet de la pièce. alors Anouilh ما بداليناش par une scène des personnages non دالينا انه كيعرف لنا لي بيرسوناج كل واحد بوحدو وعطانا لو سوجي دو لا بييس يعني علاش غادي يكون دايره هاد ليستوار. تو دو سويت أنتيغون دخلات أنتيغون من بعد ما كانت كتحاول venons au petit matin de d'enterrer son frère Polynès. من بعد ما كانت كتحاول من بعد ما غنشوفوا في ليستوار غنعرفوا بلي هي كل خطره كتحاول انها دير ترفق من الجثه ديال خوها بولينيس. Le personnage de la Nono qui ne fait pas partie de la tragédie de Sophocle. كيف ما قلت لكم هاد لا نونو ما كانش عندها واحد une partie في لا tragédie ديال Sophocle. Alors Anouilh ne fait pas intervenir le divin Tiresias. Explication. La pièce de Sophocle est une pièce religieuse. كانت معروفة بلا لا pièce ديال Sophocle كانت بحال une pièce كتميل شوية للدين ديالنا. Il faut l'imaginer dans le climat de ferveur religieuse des Grecs de cette époque où les dieux et les lois sacrées de la cité étaient une réalité vivante. Alors, fait la religieuse
بحال كانوا مقدسين هذوك القوانين اللي كانوا كيوقعوا. يعني اي قانون تحط خصو يطبق بلا ما يكون فيه حتى شي نقاش ولا تكون فيه شي اكسبسيون. Antigone, grâce le cas de son frère, s'attache à faire la différence entre la loi écrite, la loi de crayon, et la loi non écrite, celle des dieux. Alors Antigone بالفضل ديال هاد الموت ديال هاد خوتها بجوج وسيرتو بولينيس عرفت تفرق ما بين جوج ديال النوع ديال لي لوا ديال القوانين. كاين القانون اللي مكتوب اللي هو اللي حطو كريون، وكاين القانون اللي اصلا ما مكتوبش اللي تحط من لي ديو. Il meurt dans la pièce de Sophocle pour être fidèle à la loi divine. Alors في لا بيس ديال سوفوكل هي مات باش انها تكون فيديل لا لوا ديفين. tandis que la pièce d'Anouilh semble plus proche de nous car les mobiles d'Antigone ne sont qu'humains. يعني كان الدوافع ديالها كانوا انسانيين في هاد لا بيس ديال انويل. Antigone, une fille jeune, ressent l'injustice. Elle meurt dans cette pièce pour elle-même. يعني أنتيغون من بعد هادشي كامل اللي وقع بحال عرفت بلي هادشي راه ما يمكنش خاصو يوقع، كانت هي كونطر هادشي كامل. واخا هاد لا لوا كتبو عمها ولا كانت هي كونطر 100%. Alors pour les personnages on a la différence entre Crillon les deux versions. Alors Crillon de Sophocle était un tyran borné. Il pratique les lois de la cité mais son langage et d'un homme politique. Crillon في سوفوكل كان سيفير بحال نقولوا ما كانش مسوق صافي حط لا لوا كيقول لهم كيكونك غادي براتيكي هاد لا لوا، يعني كيف ما بغى يكون هذا ما كان حير حتى شي واحد. ولكن كريون ديال انويل a profondément pitié d'Antigone، يعني بحال بقات فيه بحال كان كيشفق على أنتيغون. il ne veut la mourir pas et il a essayé plusieurs fois de la convaincre d'arrêter ce qu'il a fait. Alors كريون ديال انويل كان كتبقى فيه أنتيغون وكان بزاف ديال المرات كان كيحاول انه يرجعها اللور، كيقول لها نو هادشي اللي كديري راه ما خصوش يكون، وكيحاول انه يقنعها. مي اون فان بيان سور بالنسبه لأنتيغون داكشي اللي كدير هو اللي كدير، ما تقنعتش، ما حاولش انه يقنعها او نجح في الاقناع ديالها. L'action d'Anouilh, elle introduit de comique au sein de sa pièce. يعني انويل اعتمد لينا شي شويه ديال لا كوميك في الداخل ديال لا بيس ديالو، notamment au passage entre Antigone et les gardes. Donc هاد لا كوميك كانت باينه لنا هكا كليرمون في الباساج ديال أنتيغون مع لي غارد. L'un se prépare à mourir pendant que l'autre se préoccupe de son argumentation. هي فين كانت أنتيغون كتفكر في الموت، ما كانت كتفكر حتى حاجه، مي لي غارد كانوا كيحاولوا يقنعوها وإكسيتيرا. Antigone paraît plus consciente d'un destin fatal chez Anouilh et religieuse dans la pièce de Sophocle. Alors, Anouilh, dans sa pièce moderne, utilise de l'anachronisme. L'anachronisme هو داك الفرق ديال التاريخ، يعني كيكونوا شي حوايج ما كانوش في الباسي كيرجعوا يكونوا هنا في البريزون. بحالاش في لا فيرسيون ديال انويل استعملنا مثلا الكلمات جداد مودرن ديال كارت بوستال اللي ما كانش ديجا، بحال لي سيجاريت، بحال دو فيلم، بحال لي فواتور اكسيتيرا. دونك نتمنى هاد لا فيديو يعجبكم ويفيدكم، ونكون حطيت هكا دي بوين لي برينسيبال ديال لي ديفيرونس، ونكون هكا فدتكم pour la comparaison entre les deux versions. و بيان سور كيف ديما كنقول لكم ميرسي بوكو على لو سيتيان اللي كتقدموا ليا، ميرسي بوكو. وباش نسالي الفيديو كوم لابيتود غنقول لكم ما تنساوش باش تدعموني ضغطوا على زر الاشتراك والجرس باش اي حاجه حطيتها توصلكم في الوقت، وتضغطوا على زر اللايك، وبيان سور ما تنساوش لي كومونت.